قعدت سحبة طويلة جدا، هي كانت شهرين تقريبا، مرة كمان 5 شهور مش فاكر. بس يا جماعة أنا كنت بقول لكم اهو إن أنا في نفس الوقت مش هقدر في الدراسة نقل فيديوهات، وفي نفس الوقت هقدر المفروض حاجة واحدة. فإن شاء الله بقول لكم لو قدرت يعني في أيام الأجازة أصور حاجة إن شاء الله بصور. من جيتكم بقول لكم اهو قانون برضه على القناة، انتوا هاتولي لايكات عالية ومشاهدات عالية، وانا ان شاء الله ولايكات عالية على اللعبة اللي هلعبها، وانا لو لقيت اللايكات كتير هعرف ان هي عجبتكم فهنزل منها. وبطولة تعليق مثلا لو عايزين نلعب لعبة انا كنت ساحب عليها كده بس دي يعني. طيب بدأت دي ايه ده؟ يعني انا كسرت دي ومت ايه ده؟ في افتكرت طيب معظم شوية صورت وجنبي وصلت لهنا خدت الجائزة. انا قدرت لا عارفة انا ايه اللي بيوديني هناك كشم. انا عندي 133. انا في ناس دلوقتي يعني انت مين اللي جاب لك 133؟ انا اقول لكم اهو ان انا يا جماعة انا كنت من شوية لعبت واحد، لعبت ده اللي بعديه ومش فاكر لعبت اي ليفل، وقال لي اختار يا 3 ده اوريكم شكله. لا مش هقدر هوريكم شكله لما نبدأ، او 75 جوهرة. طبعا السؤال ده انا قلت ايه ده انت بتسألني؟ ده انا رديت كابناش وقلت ايه ده انت بتسألني في شخصي 75 جوهرة ب3 دلوقتي ده كتير 75. قلت اخدها خدتها وبقى عندي 133 جوهرة. دلوقتي انا الشخصية اللي هختارها ده دي لا مستحيل. انا مختار شخصية بنت، انا راجل. ده والله كان نفسي اشتريه طبعا كان نفسي كده بس مش هقدر. ده نفسي فيه وعندي فلوس استحالة. ده يمكن نفسي افضل محوش له واشتري بس مش هحوش اشتري. قال 4 جواهر ده اللي صح مش قادر افكر. يلا قاعد. طبعا يا جماعه انا بقول لكم اهو ان انا لما اخلص الليفل ده مش هفضل ادخل على الشابتر واوريكم كل الليفلات كده. لا انا هوقف التصوير وهدخل على اللي بعده على طول شويه عشان يبقى الصخر ده المترمم او النوم المتصخر او الصخر المترمم ده اظن ولا ده صخر مش كويس. المهم ده اظن ان هو بس انا اللي بتدمر عليه. ده يقوم بالله كرة قدم بس انا بحب كرة القدم. نط فيا جماعة اكتبوا لي العاب كرة قدم ممكن العبها، ولو لعبة انا نزلتها كرة قدم بس انا ماشي. خد ايه ده مخلوق فضائي ده يا جماعة ولا ايه؟ اجري نط 5 جواهر. يا فاكر من شوية كرة قدم برضه يا سلام. يلا كده خلصنا. انا مش بحب نادر ما بحب اخد ملاحظات يعني الملاحظة دي اللي هيديهاني هيجي مثلا تقدر تنط نطتين كده اقدر بجد ولا اديهاني لو لقيت حاجة وهتكون ممكن وانا شاكك ان هي متعلقة بدي اختار. ايه ده يجري يسحب هنا ليه كنز كمان 3 مش عارف دي بتزود لي وقت يعني ولو زود لي حاجة حلوة. هيخلص اجري. طب
هنجيب هنا في الليفل في دي هلعب ليفلين، نوقف التصوير وندخل على اللي بعده. ندخل ما هو يا جماعة، دخلت على الليفل اللي بعده. انا ابتدت ليفلات مش ليفلين يعني، عشان ليفلين قليل. 3 ليفلات ان انا الليفل بتشلي فيه 1000 مرة. انا طبعا انتوا شايفين ان انا هادي جدا في التصوير وكده، بس انا بتنرفز جدا وانا خلف الكواليس وكده او في المونتاج وكده، فانا بتنرفز. ايه ده؟ هي دي مية دي ولا ايه؟ ليه مش واضحة؟ انا هدخل اظن انا مش بتخنق، بس كده مية سهل يعني، مية ما فيهاش. ايه ده؟ وانا اتسلقت ان انا كنت تايه. اتسلقت يعني في حاجة تسلق، ولا ممكن كان فيها قبل كده وانا ناسي، عشان دي قطعة عندها يا جماعة. ليه انا لما دخلت يا جماعة اقول لكم اهو، تخيل ان انا لما دخلت ولقيت عليها مشاهدات، لما دخلت على القناة ولقيت عليها مشاهدات، قلت لازم انزلها بدل ما عليها مشاهدات. يبقى انتوا عاجبينكم نوتكم ما ملهاش سمكة. انا سمعت نوع السمك ده اظن اسمه سمك البيرانة، ان هو واقعي جدا. القصة دي بتخدعني يا جماعة، يا ريت مش بعد كلامها، يا ريت فلوس. يا نزلت من السما. ايه ده؟ ده عايز استجاب. الله سلام. ده عايز استجاب. سلام. يا رب تنزل لي من السما. نزلت. كنت تعرفين يا جماعة الشكل ده كان بيجيبلي. طب انا مش عايز اروح. لا هنا دلوقتي محدش يقدر يجيب الا بسمكة البيرانة. الغراب ده السيء ده، غراب ده ولا ايه؟ بس انا مش بحبه ده في اللعبة عشان طاير كمان، هو زي النحلة. وهرب. مخنوق. دي احسن حاجة فيها ان هي مش بتنقص قلوب، الا لو كان عندك سمكة نقدر ما تلعب. واو ما لبستهاش وقدرت. سقيف. هنوقف وندخل على ودخلنا على اللي بعده يا جماعة. ايه ده؟ ايه ده؟ طب انا هاخد دي ازاي؟ كده خلاص عندي القصة دي كده. ده هو انا يا شفته قبل كده الحلزون الازرق يعني. هي حالة من هو اكيد يعني حاجة منهم. انا شفته بس اظن شفته. ايه ده؟ نزل سم دي ولا ايه؟ شو ايه الخطر ده كله يا جماعة؟ شكلي مش هيطلع منها بسلام. ايه ده؟ فيه هنا احمر عنكبوت. ليه؟ ايه ده؟ جولدن. مش فهمت على فكرة الفلوس. شفتها اصلا من شوية لوحدي. يا الشخصية كانت قصيرة كمان زي تتكسر بالقاع. دي بتنزل. لا دي خطيرة جدا يا ابني. خلاص والله عرفت الملاحظة. خد جنب. يلا يعني نزل. نط. يا ايام زمان لما كنت بعرف انط كده. طب اقدر اتسلق ليه؟
ليه يعني لغيت انا في اللعبة دي؟ ليه ما الحياة سهلة؟ ليه مع الصخر بس؟ ولا مش عايزين بس اخد اللي هنا دي. ارسم خديتها الحلزونة اظن هي واتنين دبل نط نط. ايه ده؟ في كمان واحدة هنا. ايه اكتفي بهذا القدر يا جماعة، كده خلصت احلام. ان شاء الله هنكمل الليفل ده الحلقات القادمة. وبس كده كان معاكم عبد الرحمن من قناة عبد الرحمن جيمز. بقول لكم اهو متنسوش تدعموني باللايكات وكده، وانا ان شاء الله هنزل. وبس كده ومع السلامة.